جئناكم من بيش حيث ردائم الفل تتمايل كما يتمايل العاشقون على شواطئ الحب. هذه بيش التي كما يصفها القاص والكاتب ابن بيش محمد العكفي قائلا: قد روى أبي عن جدي عن أجداده الأوائل عندما خلقت أرض بيش لم يقطع حبلها السري، بل بقي معلقا بالغمام يغذي قلبها كل حين. صححه فلاحو الذرة وصارمات السنابل الحمراء والبيضاء من أهالي قرية مسلية والمطعن والخلاوية والجزيرة والشريعة والحضن والعزامة والحقو والسلامتين والميلة والعالية والعبادلة وأضافت الأثلة وشهدة. أيها الحضر الكريم، بكم نحتفل في مساء للوطن أولا، فنقول سارعي للمجد هيا يا بلادي، بر البحر إلى ذات العماد، واحملي من أرض جازان لنجد بيعة تمتد من كل الأيادي، ملؤها الحب الذي نحمله، وأنا من منبر المجد أنادي، كلنا سلمان يا أرض فهيا سارعي للمجد فخرا يا بلادي. سارعي للمجد يا مجد، هل ترى هنا وطن فاقت طموحاته الذرى، هنا همة أخرى وشعب مبجل وأسرار حب لا تباع وتشترى، هنا كلنا سلمان سلمان حزمنا، وما دام فينا لن نذل ونكسرى. حضورنا الكريم، أتيناكم من بيش برائحة الفل ونغم الطارق، يقف إليكم أحد أبناء بيش الشاعر والفنان الأستاذ والشاعر محمد بن رداس الحدري. لا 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 الشتاء في ملتقى بيش الوشان، لا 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 هذا هو بيش الذي طاب ممساه، لا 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 يا بيش طاب العيش في حضن واديك، لا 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 في حضن واديك، لا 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 دا في شتى ليلك وطاب الهوى فيك، لا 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 عسى المطر يرويك يا بيش، لا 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 عسى المطر يا بيش يروي حراويك. معكم في هذه الليلة محافظة بيش بكل قراها ومراكزها وفي جيزان الحبيبة. يا سلام الله على بيش المحبة، حسنها الزاهي إله الكون صبه، من يراها ينسحر في الحال قلبه، كل ما فيها جميل البلا بالصوتها فات وحالي، تجعل المهموم والمغموم سالي، إن تغنت في الروابي والجبال تشفي القلب العليل. الليالي فيها قد شعشع قمرها، والأحبة قد تغنت في سمرها، كلهم ينشد على شاطئ بحرها غنوة الحب النبيل.
ويا سلام الله على من كان قبلنا والخيل والقنا كانت لي جدنا تشهد لنا جمع القبائل وراعي البلجيكا يقدم يعلم خبيث القلب والنية عدي سديس الناب مكملي في العرض يا دايم همني ذحين نزل من طايف السرى ذحين نزل من طايف السرى كأن قافية الأمجاد تبعثنا على الطرائق والأشواق تحيينا ونحن من نحن نحن الطين ما ارتسمت رؤاه إلا تفشى في أقاصينا سلمان وارتبك الإيقاع في رئتي كأن سلمان رواها رياحينا أنا وجازان جئنا والرؤى مدد من خلفه مدد والحب حادينا إليك يا سيدي والريح تدفعنا حينا إليك وتجتاز المداحينا إلى المقام وسارت كل بوصلة إلى البقيع ومن غدى الهدى فينا إلى طويق الذي من سفحهم بثعثت كتائب الحزم والدنيا تنادينا أنت الذي جعل الإسلام قبلته الأولى ولم يرتقي من دونه دينا وأنت بينت للدنيا سماحته وأنت روقت بالأقصى أفانينا وكم بذلت لنا جودا ومكرمة وكم حنوت وكم أطعمت مسكينا جئنا نفاخر فيك الأرض قاطبة والأنجم الشم تشجينا أغانينا أتتك جيزان والإيقاع في فمها ما اهتز والحب يحيينا ويحييها.